نعم. أنتقل معك إلى هذا المحور أخي عبد الله. نعم. نسمع أن الآن في أنحاء العالم نعم. انتشر الإلحاد. الآن الدكتور صالح يعني تكلم بكلام أرى أنه خطير إن لم يتحرك يعني المفكرين الإسلاميين ومن هم متخصصين في هذا الشأن لمواجهة هذه الموجة. انتشار الإلحاد الآن في العالم، ما هو هذا الإلحاد وما هي أسباب انتشاره؟ يعني باختصار حتى أنتقل إلى المحور الأخير. نعم بإذن الله تعالى. الإلحاد طبعا قد انتشر منذ تقريبا 200 سنة في دول أوروبية وأمريكا وكذا، لكن هذا ممكن ليس مما يهمنا. الذي يهمنا انتشار الإلحاد في الدول الإسلامية، وهذا هو الخطير. وأنا أذكر بعض الأسباب. من أبرز هذه الأسباب وجود الفرق الإسلامية الخرافية البدعية. أنا أذكر على سبيل المثال إننا في السويد أكثر من 60,000 إيراني ولد في الإيران، فضلا عن أبنائهم يعني تربوا في السويد، فممكن يصل إلى 100,000 شخص. تجد من هؤلاء ممكن 5% ملتزم بدينه أو أقل، وبقية تجدهم إما ألحد، تنصر، أو أصبح من أهل السنة والجماعة. والذين أصبحوا من أهل السنة والجماعة مع الأسف إلى الآن قليل، لكن إن شاء الله بالدعوة في المستقبل يكون أكثر. لكن الذين ألحد منهم كثير. وكذلك من المجتمعات التي يوجد فيها الفرق الضالة التي قد تزداد خرافتهم أكثر من النصارى. يعني خرافة لا يقبلها العقل أبدا التي عندهم. والمشكلة مع الإيرانيين خاصة أنهم يظنون الذي يفعله الملالي هناك في إيران والآيات كما يسمونهم من الظلم والبطش واستغلال بنات الناس وأكل أموال الناس بالباطل والظلم لشعوبهم، يظنون هذا هو الإسلام، ثم يرتدون عما يظنون أنه هو الإسلام. ما ارتد عن الإسلام، ارتد عن أنظمتهم الظالمة. يعني ما أظن أن هذا هو الإسلام. وكثير ممن إخوة يعني كلموهم قالوا هذا ليس الإسلام، الإسلام كذا وكذا كذا. قالوا ما كانوا يعرفون، كانوا يظنون هذا هو فعلا الإسلام. فهذا من أسباب القوية انتشار الإلحاد. فالدعوة للتوحيد ودعوة هذه الفرق إلى طريقة أهل السنة والجماعة هذا فعلا سيكون له أثر. كذلك يعني من الأسباب انتشار الجهل بين المسلمين، ولا سيما في أمور العقيدة، عن عقيدتهم أنفسهم وعن الإيمان بالله عز وجل، وكذلك عموما عن هذه الشبهات التي تأتيهم، يعني لا يستطيع يرد عليها. الشيخ صالح ذكر لي مرة أنه كان يسأل بعض الطلبة في الفصل عن أسئلة التي يطرحها الملاحدة. فصل في الجامعة الإسلامية، هؤلاء سيتخرجون ويكون دعاة، فما استطاع يجيب عنها. كثير هؤلاء سيكون دعاة، فما بالك بمن لم يتعلم العلم الشرعي أصلا. فهذا شيء مخيف في الحقيقة. الدكتور صالح ذكر أنهم يستقطبون ويؤهلون يعني من يحارب هذا الإلحاد. نعم، هذا إن شاء الله تعالى سيكون له دور بإذن الله تعالى في المستقبل. لكن هذا إلى الآن موجود يعني. فكما قلت فكيف بعامة الناس. كذلك من أسباب انتشار الإلحاد الهزيمة النفسية والفكرية عند كثير من المسلمين. يرون هذا ما ذكرته في البداية، ما عندهم من التقدم هناك في الغرب وكذا، ويظن أنهم حصلوا على هذا التقدم بسبب الإلحاد واللادينية، وأبدا هذا ليس له يعني أي علاقة. وأنا أذكر من ضمن هذه المقولات من أكبر العلماء عندهم في الغرب في هذه العلوم ما يسمى بألبرت أينشتاين. هذا كان من علماء الفيزياء هناك. هو يقول العلم بدون دين أعرج، والدين بدون علم أعمى. فهو نفسه لا يمكن أن يقوم العلم يعني البحوث العلمية وهذه الأشياء إلا بناء على الإيمان بالله عز وجل. فكيف يقال أن هذا الإلحاد هو الذي أداهم إلى هذا التقدم وإلى هذه البحوث والاكتشافات العلمية؟ أبدا ليس لها علاقة. فهذا الفهم المغلوط منتشر بين أبناء المسلمين. وكذلك يعني من الأسباب المهمة، وهذا السبب قبل الأخير التي سأذكرها، هو بعد المسلمين عن تطبيق معالم دينهم. فكما قلت يوجد عندنا في الإسلام كثير من الأمور بالعدل والإنصاف والجد والاجتهاد، وهذا لما يرى بعض المسلمين يعني ما يوجد في بعض الدول الإسلامية من الظلم مثلا والتخلف
وبعض هذه الأمور يظن أن هذا هو ما جاء به الإسلام، فممكن يرتد يعني بسبب هذا الشيء. أفهم من كلامك يعني عذر المقاطعة يعني أن التناقض الذي في بعض الدول الإسلامية الذين يدعون أنهم مثلا يعني يطبقون أوامر الإسلام وكذا، لكن يخرج عكس ذلك. فيرى بعض الشباب أن هذا إذا كان هذا هو الإسلام ف يعني ليس لي هذا الدين أو أنا لا أتبع هذا الدين. فكانت هذه من الأسباب. هل هذه تقارن بما حصل في القرون الوسطى عندما ثار الأوروبيون على الكنيسة وقساوسة الكنيسة الذين حاربوا التطور وحاربوا كل شيء حتى ثار الناس عليهم؟ هل يقارن هذا بهذا؟ قد يكون هذا من أسبابه. يعني عموما مثلا العدل يحبه جميع الناس، يعني هذا شيء فطري، الناس يحبون العدل عموما. فينظر بعض الشباب لماذا يوجد عدل في بعض القضايا، لا أتكلم عن حيث العموم، لكن في بعض القضايا أكثر عند غير المسلمين من المسلمين. فيظنون أن هذا ممكن هم حصلوا عليه بسبب لا دينيتهم وإلحادهم وكذا. فيعني من الضروريات لمحاربة الإلحاد رجوع المسلمين إلى دينهم وتطبيق هذه الأمور المهمة. ما هو